بسم الله الرحمن الرحيم. يا خير الرازقين يا عليم يا حليم يا عفو يا غفور، يا سميع يا بصير يا علي يا كبير يا لطيف يا خبير، يا غني يا حميد يا رؤوف يا رحيم. افتح لي باب رحمتك واجعل لي من أمري فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. لا يدخلنهم مدخلا يرزقناه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقبة بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لا ينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. يا الله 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 يا الله. يا خير الرازقين يا عليم يا حليم يا عفو يا غفور، يا سميع يا بصير يا علي يا كبير، يا لطيف يا خبير يا غني يا حميد، يا رؤوف يا رحيم. افتح لي باب رحمتك وأجعل لي من أمري فرجا ومخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين.
وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين.